الله. بسم الله والصلاة والسلام على خير خلق الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله عز وجل الحلقة ديت هنتكلم مع بعض عن تجربة موتور الغسالة. إن شاء الله أسأل الله يجعل الحلقة دي إن شاء الله خالصة مخلصة لوجهه الكريم إن شاء الله، على روح أبويا وأمي وأمة الحبيب النبي. يلا نبدأ كده على بركة بسم الله. تعالى يا محمد خش عليا. بسم الله. هشرح لك أنا بسرعة كده وبعد كده هعرفك تمام إن شاء الله عز وجل إيه اللي هيتم إن شاء الله. بص معايا كده، أي روزيتة موتور، أي روزيتة موتور بتاعت غسالة دايما بيعمل لك فردة تمام لوحديها حرة كده. شفت الفردة الحرة دي؟ تمام، يعملها لك حرة كده ويعمل لك فردتين كده تمام، وادي فردتين زيهم، ويجي هنا يفصل كده بالفاصل الخالي ده. شفت انت؟ تمام، ده فاضي اهو، وبعدين يطلع لك فردتين سلك. معنى الكلام ده ايه؟ تمام، معنى الكلام ده ان بيقول لك ان الطرف ده مشترك، ده طرف مشترك، وان الطرفين دول ممكن يطلعوا دول العصر واللي تحت يطلعوا الغسيل. اما الطرفين اللي هم الوحدين اللي بعد الفاصل، شفت الفاصل؟ قرب يا محمد، شفت الفاصل ده؟ فبيقول لك ان دوت ملف حمايه. الملف ده اسمه ملف حمايه، تمام، ملف حمايه يعني اوفرلود، يعني ده لما بيقطع الموتور كله بيقطع. الملف ده لو قطع عباره عن سلكه كده، هي سلكه، لو ده قطع يشبه ايه؟ الاوفرلود، بيقطع على الموتور ذات نفسه. ماشي، تعال اقول لك الموتور هيتجرب ازاي. بسم الله الرحمن الرحيم. ادي الطرف المشترك اهو، ادي انا معايا تمام كابل كهرباء اهو خارجي، اخد ده كده احطه هنا اهو. ادي انا طرف الكهرباء اهو تمام، والطرف الثاني في ايدي اهو، هلقط بيه على المكثف. وادي الطرفين دول اهمت، ده الشمال واليمين. نبتدي نحط الفيشه ونسمي الله نشوف. بسم الله. بسم الله. بص معايا كده على الموتور دلوقتي، الموتور بيلف اهو. هغير انا الاتجاه بتاعه. تعالى يا محمد خش لي هنا كده، ده طرف الكهرباء اهو، بحطه على المكثف كده. بص اهو الموتور كده بيلف. لو انا حطيته الناحيه الثانيه الموتور بيغير الاتجاه بتاعه. ماشي، بص معايا كده، كده هيلف ايه؟ يلف يمين، وكده هيلف ايه؟ شمال. يبقى انا دلوقتي عرفتك ازاي اجرب الموتور شمال ويمين. تعال نجرب الموتور عصر بقى. ماشي، هتقوم جاي انت حضرتك الطرفين دول يخصوا العصر. انا بكلمك على اي موتور هتخش عليه هتجربه بنفس الشكل اللي انا بقول لك عليه. ماشي، ادي احنا كده هنجرب دلوقتي العصر. بسم الله، اللهم بارك يا رب. بسم الله. بسم الله. بص يا سيدي الناس كده معايا، شفت الموتور بيلف اهو. ادي الموتور كده ايه؟ بيلف. بص انا هغير لك، هعكس لك الاتجاه بتاعه. تعالى افرجك حاجه وهقول لك عليها ان هي مهمه قوي. بسم الله. بص الامبير المسحوب هنا 3، شايفه؟ 3.10%. ماشي، هغير لك انا الاتجاه. هنا واخد مني 1.5، واخد 1.5، والناحية التانية واخد مني 3، يعني الضعف. تمام، ركز كده اهو. تعالى يا محمد ورايا كده عشان تجيب بنسة الامبير القرايه صحيحة. بص معايا كده على بنسة الامبير. بص معايا كده، كده واخد كام؟ واخد 3 اهو. هغير انا الاتجاه. بص لما اغير الاتجاه دلوقتي، بسم الله،
طب انهي اتجاه صحيح اللي انا هشتغل عليه؟ اخد الواحد ونص ولا التلاتة؟ اشيل فيه شد. طيب اللي انت شفته ده بقى كده انا كده جربت لك الموتور، بس انت لو مشيت على الكلام ده تعرف ان انت هتبقى صنايعي عكاك. هتبقى صنايعي ايه؟ عكاك. ماشي؟ ليه عكاك يا عم حكيم؟ لان انت ما علمتنيش اقيس الموتور ازاي. اللي انت شفته ده اسمه شغل جهل. اسمه شغل ايه؟ شغل الجهل. تمام؟ يبقى اللي انت شفته ده ما ينفعش ياكل عيش. يبقى اللي انت شفته ده والتجربه دي، تمام، دي مع الصنايعي اللي هو عارف تمام الفرد بتاعه الموتور رايحه فين وجايه منين. ما تبقاش انت بقى راجل صنايعي اول مره تمسك موتور وتقول اجرب. اصل انا شفت في الفيديو ان هو بيجرب كده. كل موتور ليه شكله، تمام، وليه القيم بتاعته في القرايات. تعالى بقى اعرفك تمام ازاي تحدد اطراف الموتور ده. ماشي؟ قرب مني يا محمد. بسم الله. بسم الله. بص يا باشمهندس، لو انا افترضت ان انا دلوقتي تمام السلكتين دول مش موجودين، يبقى الموتور ده كام طرف كده يا محمد؟ 5 طرف. اصل الموتور بتاع الغسالة الاوتوماتيك كام؟ 5 ايه؟ 5 طرف. لحد كده تمام؟ قيس اي طرف تمام مع بعضه. يعني هتقيس البني ده مع الاربعه دول. بعد ما تخلص البني ده هتاخد الطرف البنفسجي ده بنفسجي، هتاخد البنفسجي ده تقيسه مع الثلاثه دول. وبعد ما تخلص البنفسجي هتاخد الرمادي. تاخد ايه؟ الرمادي ده تقيس الرمادي دوت تمام مع ايه؟ الاتنين دول. خلصت قيس بقى الطرف الازرق مع ايه؟ مع البامبا. يبقى انا دلوقتي قست الخمس اطراف دول. شفت الخمس اطراف دول انا قستهم مع بعضيهم. لازم تقيسهم وتكتب كده الالوان احمر مع اخضر، اصفر مع اخضر، تطلع الخمسه. تعالى بقى افهمك القرايات دول تمام بعد ما تصلي على النبي. السلام عليكم. اللي انت هكتبه لك على السبوره دي القرايات بتاعت الموتور. شفت الموتور ده؟ ده القرايات بتاعته بالاوم. ماشي؟ انا بوفر عليك ان احنا ناخد وقت طويل. بص كده معايا، هقيس انا اهو البامبي. تمام؟ عندي هنا البامبا 4، هنكتبها 4 مرات. بامبا بامبا بامبا. تمام؟ هتقيس بامبا تمام مع الازرق، والبامبا مع الرمادي، وهتقيس البامبا مع البني، والبامبا مع البنفسجي. خلصت انت دي هتقوم جاي حاطط القيم بتاعتهم. تسعتاشر 40 دي علامة عشرية. النقطة دي علامة عشرية بس عشان تبقوا انتوا ايه واخدين بالكم. 6 2 5 6 2 5. أنا خلصت هنا، أخش على القرايات التانية. الأزرق الأزرق أزرق مع رمادي مع البني مع البنفسجي. 5 9 ونص 8 1 ونص 8 1 ونص. خلصت ديت، خد بقى ايه اللي ورا مني. صلي على الحبيب النبي صلى الله عليه وسلم. الرمادي مع البني يساوي وبعد كده
كده. بص يا سيدي، بعد ما توحد الله ولا اله الا الله وصلي على سيدك النبي، تمام؟ اللي انت شايفه ده، انا عشان ما اخدش وقت كتير، دي القرايات اللي هنا. شفت القرايات دي؟ طبعا الطرفين دول، قرب كده يا محمد، الطرفين دول احنا ما بنذكرهمش دلوقتي خالص لان دول اوفرلود. انا بقيس الخمسه دول، ماشي؟ يعني انا عندي الطرف البامبا ده يقيس مع الاربعه دول اهو، وبعد ما تخلص البامبا هاته على جنب كده. شفت الطرف الازرق ده هتقيسه مع ايه؟ مع الثلاثه. خلصت قيس البني مع الاثنين. خلصت هيفضل لك البنفسجي مثلا والرمادي. تعال اما اقول لك كده، وصلي على سيدك النبي. قرب لي يا محمد واعمل لي زوم على الكلام ده كله. باينه كده؟ جاوبني انت بقى يا عم طلقه، اقل مقاومه في كل دول فين؟ دي مقاومات يا جدعان. يا محمد قول لي هنا اقل مقاومه في القرايات دي فين؟ فين؟ انت بيقول اول حاجه عم طلقه مكسوف. بصوا معايا كده، اقل مقاومه ادي عندي ال 19 وادي 40 62 62 59 81 81 102 102 124. وانت بتبص على القرايات دي عينيك على حاجه واحده بس، اقل مقاومه مكتوبه عندك في كل دول فين؟ اقل ايه؟ اقل مقاومه عينك تبقى عليها رقم 2 اعلى مقاومه. يبقى انا اول حاجه ببص على اعلى مقاومه، ادي اعلى مقاومه اهي، دي اعلى مقاومه، واقل مقاومه اهي. يعني ايه بقى الكلام ده؟ يعني ايه معناه؟ يعني معناته ان اقل مقاومه ديت اللي انت شايفها دي ملف التشغيل. ملف ايه؟ ملف التشغيل بتاع سرعه العصر. انا عندي العصر هنا تمام ليه فردتين، ماشي؟ افرجك انا العصر ازاي. تعالى كده خش يا محمد عليا. بص يا حبيب قلبي عشان تبقى انت فاهم دلوقتي الموتور ده من جوه ازاي. دوت الموتور عندي اهو، ده الموتور. اقل مقاومه عندي هنا اللي هي ال 19 اهي، 19 ونص، 19 وايه ونص، تمام؟ دي كده مقاومه. وفي مقاومه هنا عندي تاني، وفي مقاومه عندي هنا اللي هي ال 124. ركز في دي دلوقتي. اقل مقاومه اللي هي عندي في القرايات دي قلنا هتبقى بتاعت ايه يا محمد؟ ها؟ اقل مقاومه تعني تشغيل تمام ملف العصر. يبقى اقل مقاومه بتقول لي ان ده التشغيل بتاع ملف العصر، لان انا الموتور ده عباره عن جزء مواتير مدموجين جوه بعض، موتور للغسيل وموتور للعصر. فلما باجي اطلع القرايات باخد اقل مقاومه. اقل مقاومه 19 ونص. 19 ونص دي معناها الترجمه بتاعتها ان دوت الملف ده يخص ملف ايه يا محمد؟ ملف التشغيل بتاع العصر. المقاومه اللي تليه مباشره، المقاومه اللي تحت منه على طول تبقى التقويم بتاعه. بص معايا كده اهي، بص 19 40. بص هنا كده في 40 متكرر يا محمد، هاتها لي كده على الكاميرا. يبقى انا عندي ال 19 وال 40 مش متكررين، شفتها؟ انا عايزك يا ابن الناس ركز في اكل عيشك. انا جربت لك الموتور وممكن اقول لك هو دوت، لا، لازم اعرفك انت ازاي تطلع الاطراف، لان انت مش هتلاقيها على اليوتيوب. مفيش حد بيكتب لك الاطراف دي هتطلع ازاي. انا بعرفك ازاي تطلع الاطراف بتاعت الشمال واليمين والعصر والغسيل والكلام ده. يبقى اقل مقاومه تشغيل ايه؟ دي التشغيل بتاع ملف العصر. اللي بعديها على طول التقويم، تقويم ملف العصر. ماشي يا محمد؟ ركز تاني لله عز وجل، انا هعيد لان الموضوع ده بيعمل ربكه عند جميع الصناعيه. هو بيعرف يجرب لكن ما بيعرفش يطلع الاطراف. بص يا محمد تاني وركز معايا، هات لي القيم دي كلها كده على الشاشه واعمل لي عليها زوم. اقل مقاومه هنا فين؟ اقل مقاومه خالص
تمام اهو. اقل مقاومه عندي اللي هي ال 19 دي. 19 دي معناه ان الملف ده 19 اهو كتبت. ده التقويم، ده التشغيل، ملف التشغيل بتاع العصر. ملف ايه؟ ملف التشغيل. الرقم اللي بعديه مباشرة بعد ال 19 هو ال 40 عندي، ال 40 ده يعني عندي ملف التقويم. يبقى ال 40 ده اهو، 40 اهو ونص، يبقى دوت تقويم، تقويم العصر، ودوت تشغيل العصر، تشغيل عصر. ماشي يا محمد؟ ركز بقى في الكلام اللي هيجي ده عشان نعرف نطلع فين الطرف المشترك، فين الطرف الكومن. قرب هنا يا محمد كده على الاثنين دول. بيقول لي هنا البامبا مع الازرق بيساوي 19، البامبا مع الرمادي بيساوي كام؟ 40. تعالى كده يا محمد هنا، قرب لي هنا يا محمد. ده محمد قرب هنا كده والصوره واضحه. ماشي؟ بيقول لي الملف ده ازرق، ده ايه؟ ازرق. والملف دوت الرمادي، الملف ده الرمادي. المشترك معاهم هنا اللي هو الطرف البامبا، يبقى المشترك معاهم هنا ده الكومن اهو. ماشي؟ يبقى ده كده هنا عندي الرننج حرف الار، وادي حرف الاس، ودوت الكومن. ماشي؟ التصوير ده باين كده؟ يبقى الطرف المشترك هنا هو الطرف البامبا، الطرف البامبا ده اللي هو الطرف الكومن. يبقى انا دلوقتي طلعت الكومن، يبقى انا دلوقتي طلعت ملفات ايه؟ الملفات اللي انا طلعتها دي ملفات الايه؟ ملفات تخص العصر. وانت مغمض عينك قلت لك تمام اعلى رقم واوطى رقم. بص يا محمد ده اوطى رقم اهو، هات لي القيم دي كلها. اعلى رقم فين؟ ال 124 ونص، صح؟ اعمل زوم وهات لي الكلام ده كويس. يبقى انا عندي ال 124 ونص ده اعلى قرايه. بص القرايات كده كلها بص فيها وبحلق كويس، ده اكل عيشك. اوطى قرايه واعلى قرايه. اعلى قرايه دي وانت مغمض عينك انت طلعت الطرف المشترك. اعلى قرايه دي ملف الغسيل، الملف بتاع ايه؟ الغسيل. لان عندي الغسيل الاثنين الملفات بتاعتهم ملفات تشغيل، مفيش تقويم وتشغيل. التشغيل عندي الملفين زي بعض، الملفين ايه؟ زي بعض. لكن بالنسبه للعصر في تقويم وفي تشغيل. احنا قلنا في الاول ان الموتور ده عباره عن جزء مواتير تمام مدموجين جوه بعض. بص معايا كده، اعلى قرايه ايه؟ يبقى اعلى قرايه ديت تعني عندي ملف دي كده اهو، ملف تمام التشغيل تمام بتاع السرعه البطيئه، بتاع السرعه ايه؟ السرعه البطيئه، ده على التوالي. يبقى الملف ده اللي انا واقف عليه ده اهو، الملف ده اللي انا اعلى قرايه خالص. انا قست دلوقتي جزء الملفات مع بعض على التوالي فيديني اعلى قرايه. يبقى وانا مغمض عينيا الملف اللي يليه مباشره هو ملف تمام الغسيل. ملف ايه؟ الغسيل اللي هو عندي هيبقى البني والبنفسجي. يبقى انا لو حبيت اطلع القيم بتاعه الموتور دلوقتي واكتبها، هكتب كده زي ما هتشوفوا كده دلوقتي. تمام؟ ده عندي هنا اهو، ادي البني وادي البنفسجي. طب البني مع البنفسجي بيطلع لي كام؟ 124. اقسم ال 124 تمام على الاثنين. يبقى دلوقتي اقسم انا كده، بص كده معايا يا معلم، اقسم ال 124 ديت على الاثنين اهي. 124 على الاثنين، 124 ونص. هتقسمهم على الاثنين هيطلع لك ايه؟ 62 وكسر. 62 وكسر ده معناه ان انا دلوقتي ده ملف ايه؟ هنا كده ده 62، ده 62 ونص، وهنا 62 ونص. يبقى اللي انا فيه دوت ملف ده دلوقتي الموتور هنا ده دوت تشغيل، ده ملف العصر اهو، ملف العصر اهو. وهنا دوت ديت الملف بتاع ايه؟ بتاع الغسيل. ماشي؟
بص هنا القرايات مساومه ازاي، 62 وهنا 62. ما عنديش في ملفات الغسيل تقويم، هما الاثنين تشغيل. يبقى يعني دلوقتي بص معايا كده بقى، بيقول لي هنا البامبا مع البنفسجي بيطلع 62، البامبا مع البني بيطلع 62. يبقى انا هترجم دلوقتي واكتب كده هنا عندي تمام ان دوت ملف، تمام، ملف التشغيل، تمام، بتاع ايه الغسيل، الغسيل. ودوت الملف الثاني بتاع برضو التشغيل، تمام، بتاع الغسيل. يبقى الملفين دول، ركز يا محمد معايا، يبقى الملفين دول كده ديت ملفات ايه؟ دي ملفات الغسيل. والاثنين دول الرمادي والازرق، الاثنين دول عصر. يبقى دوت العصر، تمام، وده الغسيل. ماشي؟ ان شاء الله عز وجل اللي انت شفته ده تعرف تطلع اي موتور يقف في وشك. يبقى اي موتور هيجي في وشك بتاع غساله هتعرف تطلع الاي ام دي زي ما انا عاملها كده بالاوم، وبمشيئه الله عز وجل هتقدر تطلع منها تمام الملفات بتاعه الغسيل وملفات العصر وملفات تقويم العصر وتشغيل العصر. لحد كده ان شاء الله عز وجل اسال الله عز وجل يكون المعلومه ديت وصلت لكم وتثبت في دماغكم عشان تعرف تاكل عيش. مش كل المواتير تصميمها في الروزيتا بتاعتها زي بعض، كل موتور الروزيتا بتاعته بتختلف عن التاني، لكن المعلومات اللي انت شفتها دي ثابته، القرايات دي ثابته في جميع المواتير، تختلف بقى شويه فوق شويه تحت. المهم ان انت معاك الداتا، معاك الخريطه اللي هتعرف تطلع بيها الملفات. ماشي؟ لو في حاجه مش فاهمها هتكلمني على الرقم ده، شفت الرقم ده اهو، كلمني على الرقم دوت وان شاء الله عز وجل تمام اجاوبك واوضح لك مره واثنين وثلاثه وعشره لحد ما تقول انا كده الحمد لله رب العالمين ثبتت في دماغي. خلي بالك اكل عيشك اغلى حاجه عندك، فاعرف تاكل عيش ازاي. تمام؟ ما تقولش انا شفت وخلاص كده، لا، لو عندك موتور طلعه، فك الروزيتا بتاعته، لخبط اطرافه، اعمل نفس الجدول اللي انا عملته ده. شفت الجدول ده بنفس الشكل ده. ماشي؟ ان شاء الله عز وجل تكون المعلومه دي وصلت لكم، وان شاء الله عز وجل تمام. لو في اي استفسار هتكلمني على الرقم اللي موجود عندك على السبوره اهوت، تمام، واستحلفك بالله، تمام، ما تنسى ان انت تدعي لابويا والامي والأمة النبي بظهر الغيب كده ان ربنا يغفر ليهم ويرحمهم ويتجاوز عن سيئاتهم. كان معاكم خبير فني حكيم ابو غزاله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.